يلا يا باسل ركز يا باسل عشان اه لو جبت كده لو جبت حاجه يا باسل ركز يلا مش هتكرمي ما شاء الله عليك يا بص جبتها على الارض يا حسن اهو تاني ولا مكان تاني ولا تدخل فيها تاخدي ميدان جنبها بالراحه مش بالراحه بقول لك ازاي تجي بالراحه لا استنى حاجه معلومه كتير حسن عايزين نخلص ايه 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 ايه